في الآخر بالشمع هنغلف العلبة من جوا بورق ملون، هنجيب شريط استرس أو شريط تزيين أو جبير أي حاجة عندك، وهنزين بيها العلبة. وده شريط استرس هنزين بيه العلبة من فوق، والتزيين على حسب رغبتك. وهنا جبت نص لولي ولزقته في النص، وكده اكون عملت منظم للتوك او منظم اقلام لولادك. يا رب تكون الفكرة عجبتكم، اشتركوا في القناة واعملوا لايك للفيديو. باي باي.